هلا احبتي، اليوم موضوعنا حلو كلش مهم. حنحب نستغل المطر الجميل ونفعل الطاقة بالسؤال الخلاق. أسأل الله أن يوفقني بكل خير. يا الله يا الله، كيف يكون الأفضل والأحسن؟ كيف تأتيني الحياة بكل يسر وفرح وبهاء؟ يا الله يا الله يا الله. أفعل طاقة المطر. أحبتي، طاقة المطر جميلة. نطلب كل الخير، أطلب كل الخير لكم، وأطلب الخير إلي، أطلب الخير للجميع، وأصير متسامحة مع نفسي ومتسامحة مع الجميع، وكل الامتنان لكم والكل الأحبة. أحبتي، فعلوا الطاقة بالكلام الجميل، التسامح، الامتنان، السماحية. أسامح نفسي، أسامح كل الناس اللي كان عندهم أخطاء وياي، فأكون متسامحة وياهم. أحبتي، هاي اليوم الأجواء الجميلة. باعوا المطر، أجواء كلش حلوة. أحبتي، نفعل سؤال نقول: ما الطاقة لأكون أنا وجسدي في أعلى المراتب، أكون أنا وجسدي ويكون كل الحياة تأتيني بيسر وفرح، ويكون كل الأشخاص داعمين لي. أنا ممتنة أيضا لكل الأشخاص، وكل شيء يمنع ذلك أنسفه وأدمره. Right and wrong, good and bad, POD and POC, all nine, shorts, boys and beyonds. أحبتي، كل الطاقات نفعلها بالكلام الجميل، أن نذكر الله. يا الله يا الله، أسألك الخير، لأن الله سبحانه وتعالى ما يعطينا إلا كل خير. كل الخير هو من رب العالمين، وكل شي شر هو من عندنا ومن أنفسنا. فإحنا لازم ما نخلي أحكام لا على نفسنا ولا على غيرنا. هاي الأحكام هي اللي تسوي لنا انغلاقات. الكذب، النميمة، هاي كلها هي تسوي لنا انغلاقات. فأحبتي، لازم إحنا نصفي النوايا، نصفي أنفسنا، يكون عندنا سلام داخلي، نحب نفسنا، نحب غيرنا. هي حتسوي لنا انفراجات وانفتاحات كلش كبيرة. أحبتي، فعلوا الطاقة بالكلام الجميل والحلو. أحبتي، هذا موضوعنا لهذا اليوم مع أجواء المطر الجميلة. نطلب من الله أن يعطينا الخير، كل الخير، أن تأتي الحياة بكل يسر وفرح وبهجة، أن نحقق كل أحلامنا. وأتمنى لكم كل الخير، وأدعي لكم بهذا المطر أن تفتح لكم كل الأبواب، كل الحياة الجميلة، السعادة لكم. أحبتي، أحبكم هواية. شاركوني. Bye bye.